أهلا وسهلا بكم مشاهدي قناة العراقية السريانية. رحبوا معي في حلقة هذا اليوم. سيكون ضيفنا لهذه الحلقة كاتب ومخرج مسرحي ساهم في إثراء المشهد الثقافي العراقي والعربي بقراءته الجديدة للمسرح الشكسبيري بعد تجارب متعددة ومتميزة في مسرح التعزية. ابقوا معنا. لا يمكن حصر الإبداع في زاوية واحدة حينما نتحدث عن التجربة الفنية والمتنوعة للكاتب والمخرج المسرحي منير راضي، والتي جمعت بين التأليف والإخراج والكتابة الإذاعية، ومن توقيع المونودراما الخماسية الشكسبيرية في تونس إلى حصد الجوائز الكبرى في مهرجان بغداد الدولي للمسرح. نقدم لكم إطلالة على سيرة ذاتية حافلة بالمنجزات الدولية والمحلية تعكس منجز الفنان الملتزم الذي يرى في الكلمة قيامة وفي المسرح رسالة لا تنتهي. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا. رجعنا مرة أخرى مع ضيف حلقة هذا اليوم الكاتب والمخرج منير راضي، مدير المسارح العراقية في دائرة السينما والمسرح. أهلا بك أستاذ منير. أهلا ومرحبا بكم. أهلا بك، نورتنا اليوم بهاي الحلقة. الله يسلمكم، شكرا جزيلا للقناة السريانية العراقية. نعم أهلا وسهلا. الله يسلمك. في البدء حدثني عن بيئة المدينة، هل تؤثر على خلينا نقول الإنسان لكونه فنان مستقبلي؟ طبعا هي البيئة هي العامل الحاضن لكل فنان. نعم. أو حتى الرياضي أو الشاعر أو الفنان التشكيلي أو الحياة برمتها، ولكنه للفنان هنالك حاضنة. هذه الحاضنة هي بعض الأحيان تكون ولادة غير الولادة الاعتيادية. نعم. يعني مثلا على سبيل المثال يعني المدينة كما نقول، والمدينة معروفة يعني بكتابها ومخرجيها وفنانيها وشعرائها ورياضيها حتى سياسيها. نعم. كان لها تأثير أكيد كبير، لأنه يعني هاي الأيديولوجية الاجتماعية الموجودة بها بعض الأحيان تفرز الكثير من الإيجابيات في مسألة أنه أن يكون هذا فنانا أو هذا شاعرا أو رياضيا نعم أو بالتأكيد. ما شاكل ذلك. نعم. فكانت بيئة المدينة لها تأثير كبير في مسيرتي الفنية. نعم. أستاذ منير، كيف كانت الطفولة في تلك المدينة الجميلة اللي أخرجت مبدعين ومثقفين ورياضيين؟ طبعا الطفولة كانت يعني طفولة جميلة. نعم. خاصة في ذاك الوقت يعني في تلك السنين، ولكنها كانت يعني بالنسبة إلى اجتماعياتنا أو مجتمعنا آنذاك كانت نعم. طفولة بائسة، لأنه الوضع الاجتماعي لهذه المدينة كان في بداياته في الترميم الأول للسكن في هذه المدينة، ولكنه هذا حقيقة هذا البؤس بعض الأحيان يفرج يولد. نعم يفرج عنا. نعم. الكثير من المعاناة التي تصب في مصلحة هذه الطفولة. نعم. فالطفولة قد يكون أنه بدأت نشاطي المسرحي من الطفولة، يعني من الصف الثالث ابتدائي والرابع ابتدائي. الطفولة كانت فنية أم رياضية أم ماذا كانت؟ لا فنية بحتة، لأنه نعم. أنا في الثالث ابتدائي أو الرابع ابتدائي كنت أمثل داخل أروقة المدرسة. نعم. وهذه كانت البذرة الأولى يعني اللي لتوجهي نحو المسرح، خصوصا نحو المسرح. أكو توجيه من قبل الأهل أو من أحد؟ لا كان توجيه ذاتي. نعم توجيه ذاتي. لأنه مجتمعنا كان مسألة الفن عنده بعض الأحيان تحفظات كثيرة على نعم. القضية. أكيد. فكان هو توجه ذاتي، تمثيل بسيط داخل أروقة المدرسة مع شراء بعض
يعني بعض المجلات، مجلات الاطفال ميكي ماوس وما شاكل ذلك، بمصرفنا البسيط اللي كنا ناخذه للمدرسه فنصرفه على هذه المجلات نشتري. فهذه هنا كانت هي اللبنه الاولى لخلق هذا العالم او عالم المسرح في داخل هاي الطفوله اللي صعدت الى مساله الصبا والشباب. نعم، حدثني عن أول انتقالة فنية لحضرتك. طبعا كانت اول انتقاله فنيه هي في فرقه مسرح الجماهير. احنا نسميها لحظة الإبداع. بالضبط، كانت في فرقه مسرح الجماهير. نعم. يعني كانت سنه 77 على 78، يعني كان عمري في وقتها بحدود 12 سنه، يعني 12 سنه بهالحدود هذه. فاختاريت هذه الفرقه لانه كانت فرقه كبيره جدا تضم فيها مبدعين الان موجودين، اسماء الفرقة كبيرة. كانت من ضمن مراكز الشباب. نعم. كانت ضمن مراكز الشباب. كانت مراكز الشباب هي عباره عن منتديات، يعني منتديات رياضيه متنوعة وفنيه. نعم. وبكل اشكالها يعني. نعم. فهذه الفرقه كان فيها لفيف من يعني من المبدعين اللي اسماء الان، مثلا كان هو رئيس الفرقه المرحوم خضير الساري الله يرحمه. نعم. خرج من تحت معطف هذا المخرج الكبير وهذا الاستاذ الكبير منير راضي، نجم الربيعي الله يرحمه، علي داخل الله يرحمه، دكتور كريم شغيدل، كريم محسن، حكيم جاسم، ضير ابو العباس. اسماء جميله، اسماء كبيره خرجت من هذه الفرقه التي هي كانت هي اللبنه الاولى الحقيقيه او القدم الحقيقي في عالم المسرح. واستمريت في هذه الفرقه وصولا الى 79. سافرنا خارج العراق، مثلنا خارج العراق وانا عمري 14 سنه. نعم. على مسرح محمد الخامس في المملكه العربيه، في المملكه المغرب، في مملكه المغرب. نعم. منو كان السند الحقيقي لحضرتك في مشوارك الفني؟ من داخل البيت؟ داخل البيت او خارج؟ من داخل البيت لم يكن هناك سند. في البدايه كانت معارضات كثيره، لكنه عندما لاحظوا سلوكي وتربيتي اختلفت، منطق اختلف. يعني ما كانوا الاهل موافقين على؟ ما موافقين، لانه تعرفين بيئه اجتماعيه أكيد. يعني كانت متحفظين، مساله الفكر القروي يعني احنا صح. ناس لكن انت ما شاء الله انفجرت. اي الحمد لله. بالثمانينات مارست اول اخراج لي بال 81 82. نعم. يعني كان عمري بوقتها 16 الى 17 سنه، اخذت جائزه افضل اخراج في ذاك الوقت. فبعدين الاهل شافوا هذه يعني ما كان مثلا العوارض الاهل مؤثره لحضرتك في خلينا نقول؟ لا، هو كان مساله تحدي يعني. نعم. لحد ما انه وصلت الى مرحله انه الاهل اقتنعوا لانه هذا الشاب في طريق مستقيم. لان تعرفين اهلنا يخافون علينا يعني، لانه يعني الشارع ومشاكل الشارع وامور الشارع والمدرسه والمتوسطه. نعم. فكانت اكون متابعه من الاهل، لانه تربيتنا كانت تربيه صحيحه، يعني تربيه اجتماعيه صحيحه. عندما وجدوا هذا الشيء اختلف بشكل كامل نحو الايجابيه اطلقوا لي العنان يعني. حلو، زين. حدثني عن مشكله المسرح العراقي اللي دائما هي تحقق نجاحات كبيره في المهرجانات العربيه، لكن بنفس الوقت ماكو جذب الجماهير العراقيه، برايك لماذا؟ لا بالعكس، لا، الجمهور العراقي جمهور متميز. لا نقيس عدم حضور الجمهور. مو اكو يعني اكو ثيمه، هي ثيمه مغلوطه، يعني انه الجمهور العراقي عزف عن متابعه المسرح. لا، هذا الجمهور هو اختص في المسرح التجاري، خلينا نسميه جماهيري. كان في بداياته كان مسرح رصين. يعني عندك مثلا على سبيل المثال المحطه، بيته 5 بيبان، الدبخانه، النخله والجيران. هاي كانت سابقا نعم. الجمهور كان. نعم. يعني كان، او دائره الفحم البغداديه، او يعني الى حد التسعينات كان الجمهور متابع للمسرح العراقي. وفي الوقت الحاضر ونهايه التسعينات بدات اكو انحسار في ملاحقه الجمهور الى المسرح العراقي، لانه وصل هذا المسرح في سمعه المسرح الى الابتذال. فصار هناك قطيعه بين الجمهور المجتمعي الجماهيري
مع المسرح العراقي. اما في المسرح الجاد لا، لحد الان جمهور القاعه دائما فول يعني، متابع الجمهور الى المسرح العراقي. هذه الفجوه لن نعول عليها كثير. الجمهور لحد الان، او يعني اذكر فد مثال معين، اشتغلنا عمل اسمه انا مكبث. انا مكبث يعني الجمهور العراقي الشعبي، خلينا نقول بهالمعنى هذا، نعم. من يسمع انا مكبث يعني مو مسرحيه شعبيه او ما شكل ذلك، بالعكس جاءنا الجمهور يعني جمهور عوائل، ودخل الى هذا المسرح، وهو مسرح جاد من فن شكسبيري. هو هذا التحقيق الصحيح. نعم. بدأ الجمهور الآن يعي ويفرق ما بين المسرح المبتذل وما بين المسرح التجريبي الهادف عفوا الجاد الواقعي، الذي يدخل في صلب اجتماعياتنا وفي صلب حياتنا من الناحية الاجتماعية والسياسية والاقتصادية والفكرية والثقافية. نعم. أستاذ منير، كيف تصف الانتقال من مسرح خلينا نقول التعزية إلى المسرح الشكسبيري؟ وليس انتقاله. نعم. يعني هو يعني انا قبل ان اكون كاتب او مخرج انا ممثل، ولحد الان ممثل. نعم. واعتز بهاي القيمه التمثيليه، لانه اخذ جائزه افضل ممثل في مهرجان منتدى المسرح. نعم. فاساسي ممثل. من الممكن ان يكون الممثل مخرجا، ولكن ليس من الممكن ان يكون المخرج ممثلا. لماذا؟ لانه الممثل يشتغل مع مخرجين، يعني كبار. مع مخرجين كبار. نعم. مع مخرجين كثار، نصوص كثيره، تجارب كثيره. نعم. قراءات كثيره ولدت عنده هذه المجازفه في مساله الاخراج او حتى في الكتابه. يعني انا ممثل ومخرج وكاتب. الكتابه يعني مو قبل سنوات، يعني من زمان، لكنه اهتميت في مساله الكتابه قبل فتره معينه. والآن مسرح التعزية هي محطة من محطات المسرح الذي أعشقه. نعم. مسرح التعزية جاء بعد التغيير، بعد 2003، يعني بعد سقوط الصنم 2003 أول عمل مسرحي يهتم بواقعة الطف. علما هنالك من سبقوني في هذا المجال، ولكنه لا يسمى بمسرح التعزية، لأنه في ذاك الوقت إذا ذكرت اسم الحسين هو خط طبعا يعني خط أحمر. نعم. لكنه بعد هذا التغيير اشتغلت واقعة الطف بشموليتها، بكتابتي. هو توليف وليس تأليف، لأنه فيه كلام، يعني فيه كلام الإمام، والكلام الإمام معصوم لا يمكن أن نعم. أضيف له شيء، فلذلك أسميه توليف. نعم. فبدأت في هذا المشوار وعرضت المسرحية، ولحد الآن تعرض. نعم. هل هناك صار لها 23 سنة تعرض. نعم. ما زالت ولا زالت على شاشة القناة العراقية في كل محرم. نعم. من كل سنة. نعم. برأيك هل هناك ولو أضيف يعني قاطعك، بعد واقعة الطف اشتغلنا بحدود 15 عمل ضمن مسألة مسرح التعازي، وأسسنا له مهرجان الآن الدورة السادسة لهذا المسرح، وشاركت به فرق عربية ومحلية. نعم. برأيك هناك تشابه فني بين ما حضرتك أنت تقدمه في مسرح التعزية؟ تشابه ما بين أكتب شكسبير ومسرح التعزية؟ نعم. وبين ما قدم في مسرحيات وأفلام خلينا نقول يعني تخص قصة السيد المسيح عليه السلام. شوفوا، شخصية الإمام الحسين عليه السلام هو شخصية ذلك الثائر. يعني حتى من كتب عبد الرحمن الشرقاوي الحسين ثائرا. نعم. وشهيدا. نعم. بجزئين. الإمام الحسين أيقونة عالمية، فمنها نعم. تتجلى كثير من الشخصيات. يعني جيفارا يذكر الإمام الحسين. نعم. هذا جيفارا. وغاندي تعلمت من الحسين أن أكون مظلوما حتى أنتصر. فهي شخصية كونية. ممكن هاي الشخصية تدخل في أيديولوجيات كثيرة من التأسيس المسرحي أو من التأليف المسرحي، إضافة إلى شخصية المسيح كذلك عليه السلام، كذلك شخصية محورية في مسألة السلام ومسألة الحرية والتضحية وما شاكل ذلك. لكنه
لا يمكن أن يصل إلى ما وصل إليه الإمام الحسين عليه السلام، لأنه أخذ بعد عليه شمولي. السلام. أخذ بعد شمولي. نعم. القضية مالته لم تحدد في إطار، قد يكون السيد المسيح تحدد في إطار المسيحية، لكنه الإمام الحسين لم يحدد في إطار، وإنما الإطار العالمي الشمولي كان هو الصوت. نعم. عام 82 حضرتك أنت حصلت على جائزة أفضل مخرج في مهرجان مسرح الشباب. كيف كان عمرك وكيف حدث هذا النجاح المبكر؟ طبعا هي هاي التجربة كانت هي بال81. نعم. ليس هاي التجربة كانت هي رد اعتبار إلي، لأنه أنا قدمت على معهد فنون جميلة، فانقبلت، لكنه لأنه ما عندي قسيمة مال حزب البعث، ففصلوني رجعوني للإعدادية. نعم. فهنا الثأر صار عندي. اشتركت في مهرجان وأنا كنت يعني بعدني شاب. ايش قد كان عمرك؟ أعتقد 19. أعتقد 19. نعم. وكانوا معي فنانين كبار من المدينة، مثلا المرحوم عباس الحربي. نعم. أيقونة من أيقونات المسرح العراقي. علي العزاوي، خريج أكاديمية. جبار الصغير. نعم. كاتب ومخرج. وأنا هذا الشاب يعني. وعلى فكرة كان حيدر بن كذلك مشارك في المهرجان، فأنا أخذت جائزة أفضل إخراج، والعمل مالتي أفضل عمل، وحيدر بن أخذ جائزة أفضل إخراج أفضل عمل مكرر. فدائما من نقعد أنا وحيدر أذكره بهاي الشغلة. نعم. زين. أستاذ حدثني عن بداية المشوار الفني في فرقة الجماهير. هي كانت الابنة الأولى لي، يعني فرقة مسرح الجماهير. قلت تخرج من عندك كثير من الفنانين، هي كانت نعم. الانطلاقة الأساسية لما أنا وصلت الآن. نعم. اليوم كيف تضع نفسك بين الأجيال المسرحية الأربعة؟ احنا الأجيال يعني قد يكون يعني جيلي أنا وحيدر بن نعم. حكيم جاسم، يعني أسماء غانم حميد، كثير من الأسماء يعني المهمة. احنا قد يكون الجيل الثالث. أعتقد قد يكون الجيل الثالث. نعم. يعني. والحمد لله مستمرين في مسألة التأليف والإخراج والتمثيل والكتابة ولجان التحكيم، ولحد الآن نقرأ ونتابع بعد هذا المشوار الكبير اللي أكثر من 4 عقود يعني. نعم. أستاذ منير، احنا نروح فاصل ونرجع لك. طبعا. مشاهدينا الكرام انتظرونا بعد الفاصل. بدأ مبكراً بالتمثيل، فكان ضمن جيل متميز تربى على أعراف المسرح الجاد الذي ينشد الانتباه والحضور لدى المتفرج. ترأس عدة فرق مسرحية ومراكز ثقافية، وقدم العديد من المسرحيات والأعمال الإذاعية، منها مسلسل رحلة البنفسج عن سيرة حياة الشاعر مظفر النواب، بالإضافة إلى إصدار مجموعة من المسرحيات، منها أنا ماكبث واللير يحاكم القدر وهاملت في المدينة ومجموعة الشفق الأحمر. رجعنا مرة أخرى مشاهدينا في حلقة هذا اليوم مع الكاتب والمخرج منير راضي. نورتنا أستاذ منير. الله يسلمك. أهلا وسهلا. نوركم. الله يخليك. أستاذ منير، صف لنا المشهد المسرح العراقي. المشهد المسرح العراقي يعني هو مشهد كبير، يعني لا يمكن أن أختزله في سنوات. يعني مسرح له طقوسه، ومسرح له مكانته، المكانة الكبيرة في
في العالم العربي. المسرح العراقي فيه اساتذه كبار، المسرح العراقي فيه اعمال كبيره، له مشاركات على المستوى العربي والدولي كذلك. نعم. واوجد الكثير من التجارب المسرحيه العراقيه، وبعدها انتقلت الى العربيه. اساتذه كبار، كتاب كبار، نقاد كبار، اجيال من هذه النماذج النيره في المسرح العراقي والمسرح العربي. عندما يسافر العمل المسرحي العراقي او يشارك في احد المهرجانات يحسب له حسابات كثيره. يعني عندما تجدين عمل مسرحي في اي مهرجان عربي ستجدين الجمهور سباق، يعني تدخلين للقاعه مليانه القاعه، بغض النظر عن هذا المخرج او ايا كان العمل العراقي. في حين اعمال عربيه ضمن اروقه هذا المهرجان تجدين الجمهور عادي جدا يعني، لكنه نعم. المسرح العراقي له خصوصيه وله مكانته في المشهد العربي. الان المشهد العراقي لا باس، فيه تحرك كثير، وفيه تحرر كثير كذلك، ولكنه هنالك عقبات. هي مسألة الإنتاج، يعني مسألة الديمومة المالية. حقيقة هنالك يعني قصور كبير جدا في مسألة الإنتاج المادي للمسرح. نعم. هنالك الكثير. هي كانت أحد الأسباب اللي تعرقل. قد يكون يعني قد يكون مو أحد الأسباب، وإنما السبب الرئيسي في عرقلة عجلة المسرح نعم. العراقي. أستاذ منير، كان المسرح الحسيني خط أحمر، لكنك انطلقت به مخالفا للجميع. كيف حصل ذلك؟ عندما تكون واعيا في وأكاديميا في عملك المسرحي أو الفني بصورة عامة ستجد تجارب جديدة، تجارب في خطواتك. نعم. عندما اشتغلت في مسألة المسرح الحسيني أو المسرح التعازي، هي طبعا هي محطة من محطات العمل المسرحي عندي، واعتز به جدا طبعا. نعم. لأنه أسست إلى تأسيس صحيح. وتأسيس حقيقي. نعم. وبالتالي انطلقت من عند الأعمال المسرحية في كل المحافظات. يعني كانت هي المحطة الأساسية لانتشار مسرح التعازي أو المسرح الحسيني في كافة محافظات العراق. وهذا يعني جاء بنظرة أكاديمية. نعم. اشتغلنا في المسرح الحسيني، لم نشتغل في مسرح التشابيه أو ما شاكل ذلك، لا، أسسنا في بيئة، في حاضنة لهذه الطقوس والشعائر. يعني من اشتغلت العمل ما اشتغلت على المسرح الوطني في بداية الأمر، ولا مسرح الرشيد، ولا أي علبة مسرحية. اشتغلت في المدينة في قاعة رياضية كبيرة، يعني جمهور كان 5000، والجمهور المنتظر برا. على فكرة كنا نقدم عمل عرضين في اليوم، وكان الجمهور بالآلاف. هذه القاعة أسسنا فيها سينوغرافيا، وأسسنا فيها ديكور وإضاءة مسرحية، وموسيقى مسرحية، وأزياء لأنه احنا ناس أكاديميين. حتى الزي عرفنا شلون نشتغل بالزي الحقيقي التاريخي له. فكان التأسيس يعني تأسيس حقيقي وتأسيس مدروس. لذلك هذه المسرحية جاء بعدها مسرحيات ومسرحيات ومسرحيات، ومن ثم عرضنا هذه المسرحيات على المسرح الوطني، على الرشيد، خارج بغداد في المحافظات، وبعدها خارج العراق، في إيران، في سوريا، في تركيا. يعني أخذناه بشكل أكاديمي. نعم. فلذلك كان تأسيس صحيح، وبالتالي أسس على هذا التأسيس عدة مهرجانات وعدة أعمال في المسارح المدن الأخرى من العراق. نعم. ما حكايتك مع الجوائز الفنية؟ يعني الحمد لله، يعني هو طبعا بعض الأحيان الجوائز قد يكون جوائز ذاتية أنا أحصل عليها عن طريق التأليف، أو عن طريق الإخراج، أو عن طريق التمثيل. لكنه إذا عن طريق الإخراج
وهنالك عناصر متكامله وياي. نعم. يعني هناك ممثلين وهناك نص وهناك فنيين. في المسرح كانت هناك جوائز. في الاذاعه، على طار الاذاعه كانت هنالك نعم. جوائز. في السينما لي بحدود 3 جوائز، يعني جائزه محليه وعربيه وعالميه. نعم. يعني دوليه. أستاذ منير، أين تجد الصعوبة في كل تلك المجالات؟ في الإخراج أم في الكتابة أم في التمثيل؟ يعني هو في كل المجالات اكو صعوبه. اذا تؤسس صح ستجد صعوبه، واذا لم تكن مشاكسا لم تجد صعوبه. اذا بقيت على هذه النمطيه الكلاسيكيه المتبعه لا، ما راح تقدم شيء. انت في كل محطه لازم تقدم شيء اخر. يعني انا في كل محطه لازم اقدم شيء. يعني من انتقلت الى الكتابه، لا اريد ان اقول اكتسحت الكتاب العراقيين، ما اريد انت ما شاء الله يعني من الصعوبه والعقبات يعني تحقق شيء فني ناجح من خلال هاي الصعوبات اللي تواجهها. يعني الحمد يعني لله. شغله خلينا نقول عكسيه. اي يعني انا حتى اكو لقب طلع، يعني اخرجه سماه باسمي، حيدر منعفه. يعني نعم. دكتور حيدر. شنو الاسم؟ قال لي انت يعني بالاسبوع او كل اسبوع انا ادز له يقراه، من اكتب النص كامله ادز اقول له حيدر اقراه. فيقول لي تعال، يعني انت شو بالاسبوع ادز 10 نصوص، يعني ما لحق عليك، فانت لودفيجو. هذا كاتب. نعم. كان بالشهر يعني يكتب له فد 20 نص 15 نص. فلقبت. لقبني بهذا اللقب. نعم. يعني الحمد لله النصوص الان محليه وعربيه، ووصلنا الى الدوليه. يعني عرضنا عرض في المجر، يعني واقعة الطف. نعم. على سبيل المثال. نعم. الان انا مشارك في المهرجان المونودراما في قرطاج. مشارك 3 أعمال مسرح كتأليف. فقط تأليف. نعم. يعني هاملت في المدينة، المحاكمة، سيدة الخناجر، إضافة إلى إقامة ورشة فن الكتابة في تونس. نعم. يعني بعد أسبوع إن شاء الله حنسافر إن شاء الله. كيف ساهمت دراستك الأكاديمية في صياغة لغة الإخراجية الخاصة على خشبة المسرح؟ طبعا أنت من تأسسين في الشباب ومتشتغلين عند ناس لهم كفاءات ولهم مثل يعني اساتذتنا اللي ربونا واحنا شباب، تنتقلين الى الدراسه الاكاديميه. هنا الدراسه الاكاديميه هي راح يكون الطريق المعبد الحقيقي لمسيرتك الفنيه. يعني تضبط هذا السيستم اللي عندك بشكل حقيقي، لانه الاساتذه الموجودين يعني بالاكاديميه من يدرس بدر حسون فريد الله يرحمه، واستاذ سامي عبد الحميد الله يرحمه. نعم الله يرحمه. كتابنا وصلاح القصب، دول يعني دول ما ممكن يتعوضون. واحنا كنا في المحاضرات، حتى من نخلص محاضراتنا احنا نطلع وياهم برا نسال هنا التعبيد الحقيقي لمسيره الفنان في الدراسه الاكاديميه هي راح تنطيك الموشور الحقيقي والبوصله الحقيقيه اللي تقدرين تنطلقين بشكل صحيح في اتجاهاتك الفنيه. نعم. هل تولي اهتمام كبير للغه الجسد عند الممثل في العروض اللي تقدم؟ شوف، هي لغه الجسد يعني لغه عالميه. لغه الجسد في كل الاعمال، ان كانت في السينما، وان كانت في التلفزيون، وان كانت حتى في المسرح. قد يكون في المسرح تكون حركه الجسد يعني تاخذ مساحه اعرض من التلفزيون. بعض الاحيان يعني الامريكي الميديم الكذا الكلوز، يعني تشتغلين بعينك، تشتغلين بحاجبك، تشتغلين نعم. يعني هذا الفيس مالتك ممكن انه انت تشتغلين به مع الدايلوج مع الحوار. لكنه في المسرح لا، المسرح يختلف، الجسد بالكامل يتحرك، الجسد بالكامل يفجر معنى الحوار. في السينما يختلف على التلفزيون، وحتى بالإذاعة هذا الجسد كيف استخدامه بالإذاعة. يعني انت من توقفين على المايك توقفين بشكل استقامة جسم،
حتى يكون الصوت يخرج بشكل سهل، بشكل نعم. ما ممكن تقعدين على ميز وتمثلين دراما إذاعية. بعض الأحيان قد يكون يعني للضرورة، لكنه مو دائما. مو دائما. نعم. فلغة الجسد تختلف ما بين المسرح والتلفزيون والسينما والإذاعة. نعم. أستاذ منير، حدثني عن أعمالك الإذاعية ما زالت تقدم في هذا الوقت. يعني الحمد لله لي مجموعة كبيرة من المسلسلات الإذاعية في شبكة الإعلام، ولحد الآن يعني عندي عملين في الطريق. نعم. راح يكونن أعمال اختصت أعمال تاريخية وأعمال اجتماعية. نعم. يعني آخر الأعمال كانت جواهري، يعني حيكون يعني بعد أيام يعملوا عليه. وكان قبله الرصافي، وقبل بدر شاكر السياب، أعمال كثيرة، قبل مظفر النواب، وقبل صوت الطهر، واقعة الطف، الثورة الزينبية، القمر السابع. يعني كثير من المسلسلات الإذاعية. نعم. حدثني عن علاقتك بالممثلين، خصوصا بالأعمال اللي حضرتك أنت تقدمها، أنه تنتابك العصبية وياهم، شنو السبب؟ لا، هو مو عصبية بقدر ما أنه يعني بعض الأحيان يصير نعم. يصير اندماج، يعني اندماج مع الممثل، بحيث أنه المراد من الممثل أن يوصل لي هاي الحالة، لكنه هو في واد وأنا في واد آخر، فأضطر أنه أنزل أمثلها. يعني أمثل قدام ممثل، حتى يعني بعض الأحيان أقول له قلدني في هذا، يعني قلدني في هذا الشغل، من أوصل إلى ممثل يعني عرفت أنه طاقته هاي وصلت خلاص، فأضطر أنزل على الستيج. تكون عصبي يعني؟ تنتابك العصبية؟ عصبي أحيانا، لو أحيانا قد يكون، لو دائما؟ لا قد يكون مع عائلتي. بالعائلة تكون عصبي؟ لأنه هم من ضمن عملي المسرحي الحسيني فقط. يعني مع الممثلين تكون علاقة جيدة؟ نعم. عائلتي لأنه بعض الأحيان أمرهم بالبيت. يعني خلينا نقول يعني تعبك وتفكيرك، أو خلينا نقول يعني كل أعمالك تكون بالبيت، يعني تطلع العصبية وياهم؟ اي، ويا عائلتي تطلع، بس ويا غيرهم لا. زين. اليوم كيف توظف حركة الممثل لتوصيل رسالة فكرية اللي تتجاوز النص المنطوق؟ طبعا هي اكو نصوص بعض الاحيان يحتاج لها الى دراسات، بعض الاحيان يحتاج جلسه طاوله لمده شهرين، اذا كان النص فكري، اذا كان النص مشاكس، اذا كان النص كبير، اذا كان النص مكتوب بطريقه تختلف عن الطريقه الكلاسيكيه العاديه او ما شاكل ذلك. نعم. يعني انا اتذكر كلام الاستاذنا الكبير صباح عطوان، شيخ الكتاب العراقيين وحتى اقدر اقول العرب، يعني عندما ابعث اعمالي المسرحيه يقراها وينطيني. يعني في يوم من الايام اشتكيت له، قلت له ده يصير يعني اكو عدم مقبوليه على النص مالتي. قال نعم، لانه ليست بالنصوص العاديه. انت تكتب في مرحله خطره جدا. انت لو كنت في زمن يوسف الصاغ وقاسم محمد لكانت هنالك هاله كبيره عليك، اما هذا الجيل فراح يتضاربوا ويا النصوص مالتك، لكنه ياتي اليوم الذين سوف يتوسلون بك لغرض اشتغال احد اعمالك. نعم اكيد. هنا مشكله. نعم. ما هي الفلسفه التي حضرتك انت دائما تعتمد عليها في اختيار النصوص المسرحيه، خلينا نقول التي تميل للمسرح التجريبي ام اكثر الى الواقعي؟ شوف، هو يعني التجريبي لا، يعني هاي المقارنه شويه بها نوع من يعني نوع من سوء فهم. نعم. لا زلنا نجرب في المسرح. ما زلت. لا زلنا نجرب في المسرح. نعم. المسرح هو عباره عن تجارب. نعم. قد يكون تجارب
كبيرة أو قد تكون تجارب عادية. مسألة الواقعية الواقعية هي جنس من أجناس المسرح، عندك الواقعية والرمزية والتفكيكية وما شاكل ذلك يعني. فمسألة الواقعية هي اكو واقعية جديدة واكو واقعية حديثة واكو واقعية كلاسيكية. يعني أنا دائما بكتاباتي يعني أميل إلى مسألة فلسفة النص، يعني فلسفة أفكار النص. عندما يعني أنا تأثرت بشكل كبير في شكسبير وحاكمت شكسبير وفضحت تاريخ شكسبير بالكامل، سرقاته وما شاكل ذلك. يعني أعدت قراءة ما كتبه شكسبير في بعض أعمال شكسبير، أعدت قراءته من جديد وإظهار الحقائق الحقيقية لهذه الشخصيات التي كتبها شكسبير أو سرقها شكسبير في تأليفه إلى مكبث، في تأليفه إلى لير، في تأليفه إلى قيصر، في تأليفه إلى الساحرات، في تأليفه إلى دزدمونة، أوفيليا، عطيل. عدت صياغتها حسب يعني حتى أحد فنانين يعني كبار أطلق تسمية عليه الشكسبيرية المنيرية. أخذت أخذت بحث ثاني، الشكسبيرية المنيرية. أي انشغل من عتها لحد الآن، انشغل من هاي المجموعة لحد الآن بحدود 5 أعمال. نعم. و3 أعمال فازت بجوائز أولى. نعم. احنا نروح فاصل ثاني وبعدين نرجع لك. تمام. مشاهدينا الكرام لا تروحون بعيد، انتظرونا بعد الفاصل. رجعنا مرة أخرى مشاهدينا الكرام مع مدير المسارح العراقية الكاتب والمخرج منير راضي. أهلا وسهلا بك ونورتنا بهاي الحلقة أستاذ منير. بصفتك كاتب ومخرج مسرحي، كيف تقيم اليوم المسرح في ظل هذه التحولات السياسية والاجتماعية التي شهدها العراق؟ طبعا كنا قديما نبحث عن هذه الفسحة. نعم. الفسحة الحقيقية والفسحة الكبيرة جدا. يعني في ذاك الوقت قبل التغيير يعني نحسب حسابات كثيرة لأي عمل نشتغله، لأنه أي عمل يكون فيه الرمزية أو الثيمة الأساسية اللي يريد نشتغل عليها يجب أن تضمن، يجب أن نبتعد، يجب أن نراوغ، يجب حتى وصولا لتفجير الفكرة العامة. مثلا يعني على سبيل المثال سابقا قبل التغيير نعم. يعني اكو عمل مسرح بجملة بسيطة يجاوب يقول له هم شركة على قدر مال لبلبي ما ادري ما قال له، فيقول له هذا اليوم شلون شغلنا راح يصير؟
يقول له يابا مثل ابو المثل يقول جدر الشراكه ما يفوح. جدر الشراكه ما يفوح. ما يفوح. نعم. هذا الرقيب اللي قرأ قال شنو يعني معناتها؟ هذا الحكي الشيابي 79. نعم. من كانت الجبهه الوطنيه على اساس حزب البعث والحزب الشيوعي والكذا قال لي يعني شنو قصدك الحزب البعث؟ يعني ما يتماشى مع الافكار حزب الشيوعي وكذا ونحن في جبهه. شنو؟ فالجدر ما يفوح. يعني هاي جمله بسيطه. نعم. والكثير الكثير الكثير من الامثله. خب انا منع لي عمل في منتدى المسرح لانه في حوار واحد عشيه رسم لجنه اختيار الاعمال وقفوني قالوا العمل مالتك ما يعرض لان بيه كذا كذا. يابا انا ما قاعد ارمي سهامي بهذا الشكل. قالوا لا خلاص ما تشتغل هذا العمل ووقفونا عن العمل 6 شهور وسحبوا هويه النقابه من عندي. نعم. سنه. فهسه الان احنا في فسحه ليس هنالك رقيب. يجب ان نستثمر هذا الوقت الكبير بانه ليس هنالك رقيب ولكنه لا يمكن ان تكون بدون الرقيب سائح في افكارك او اسقاطاتك. لا يجب ان تكون انت باني افكار حقيقيه وافكار تغييريه منطقية. وليس افكار نعم. افكار منحرفه او ما شاكل ذلك. فلذلك بعض الاعمال اللي تعرض يعني قبل فتره او يعني قبل فترات بعض الاحيان الجمهور اخذ بريك من عته لانه دخل مداخل مو صحيحه الى وعي الجمهور. لكنه الان المسرح معافى من هذه الناحيه. نعم. استاذ منير، الابرز التحديات التي خلينا نقول واجهتك عند تحويل النص العالمي خلينا نقول الى واقع عراقي في عروضك المسرحيه. المصدر التاريخي يجب ان يكون هنالك عليه بحث كبير لانه اذا لم تكن هنالك ارضيه لدراسه هذا النص من الناحيه التاريخيه. نعم. على سبيل المثال مثل الاعمال الشكسبيريه اللي هي قبل مئات السنين، اسقاطات هذه الاعمال، كيف كتبت هذه الاعمال وما هي المرحله التي اسس عليها هذه الاعمال. هل كانت البلاط الملوك والامراء تتماشى الان مع بلاطات السياسيين؟ هل تتماشى الآن مع الأفكار السياسية أو الأيديولوجية؟ من خلال استشافك للنص المسرحي في شكسبير هل ممكن آخذ على سبيل المثال هاملت اللي هو هذا الشاب الحالم الذي لا زال يبحث عن الحقيقة وهي حقيقة مرة جدا، كيفية التآمر على قتل ملك نبيل من قبل أخ ومن قبل زوجة وهاي المداخلات هل ممكن تعكس على الوضع السياسي والاجتماعي معا؟ هي هنا يعني هنا الدراسة يجب أن تعمق. نعم. وكيف تكتب نصك قريب إلى اللغة الشكسبيرية، هاي اللغة القوية، اللغة ذات الأجراس الشعرية، ذات المفاهيم الفكرية العميقة جدا في كل حوارات شكسبير. يجب أن يعني أن تكون في مصافات هذه اللغة حتى تصل إلى تحقيق نص، فكرة ورغة ومعنى واضحة. يعني بهالشكل يجب أن نشتغل على هذه المنظومة. نعم. اليوم كيف ترى تأثير التكنولوجيا والوسائط الرقمية الحديثة على الفعل المسرحي التقليدي؟ استخدمت بعض الأحيان بشكل صحيح ولكن أكثر الأحيان غير صحيح. نعم. يعني بعض الأحيان يستنجد في مسألة الرقمية وما شاكل ذلك. نعم. لتقوية يعني مشهد معين أو حالة معينة في المسرحية، ولكن في الفترة الأخيرة يعني أصبحت هذه عكاز يتعكز عليها بعض المخرجين لأنه ما يقدر يحقق الفرضية اللي براسه فيحققها عن طريق المشاهد الرقمية. هذه المشاهد الرقمية بعض الأحيان تحقق أو لا تحقق خلينا نقول. بالضبط. نعم. وقد يكون بعض الأحيان الجمهور لا يرغب
في هذه نعم. يعني في هذه الرقميات. الجمهور دائما يبحث عن شيء جديد، يعني عن الشيء المستحدث، نعم، المخاطب، الملموس، ممتع يكون بنفس اللحظة. بالضبط، الممتع، المشتغل عليه. يعني هذه يعني بعض الأحيان تكون سلاح ذو حدين. نعم. ما هو العرض المسرحي الذي تعتبره نقطة التحول الحقيقية في المسيرة الفنية؟ واقعة الطف. اشتغلت أعمال كثيرة نعم. وخذت جوائز كثيرة، لكنه واقعة الطف لها خصوصية خاصة. أكيد. نعم. اليوم كيف تنظر إلى علاقة المخرج بالجمهور؟ طبعا هاي نقطة يعني مهمة جدا. تدرين هاي نقطة صعبة بنفس الوقت. صعبة جدا. نعم. يعني أنا في أحد أطاريح الدكتور فاضل خليل الله يرحمه، الله يرحمه، أعتقد هي في أطروحته علاقة المخرج مع المشاهد. يعني هذا المخرج كيف يستند على أفكار ومشاعر المشاهد، ماذا يفكر المشاهد. هذا المخرج هل درس ماذا يريد المشاهد؟ هذا المخرج هل فكر بما يفكر به المشاهد؟ طبعا هاي لغة أو معادلة صعبة في مجال المسرح، إنه يعني أغلب الأحيان يعني لا نجد هذا المنظور التوافق هذا ما بين المخرج وأفكاره. نعم. والعين المسرحية التي سوف يقدمها إلى هذا المشاهد الذي أتى إلى هذه المسرحية وفي ذهنيته وفي أفكاره التساؤل الكثير لهذه المسرحية. نعم. هذا مهم جدا، علاقة المخرج مع المشاهد. نعم. يعني خلينا نقول علاقة صعبة لابد منها، من خلينا نقول على المخرج أن يدرسها. على المخرج. بالضبط. نعم. أفكار الجمهور. على المخرج المفكر المجدد أن يدرسها. نعم. احنا المخرجين مالتنا 90% لا يفكر بهذا المجال. زين. أنت كمخرج شنو اللي اليوم تقدمه ما يريد الجمهور، أم حضرتك أنت اللي تريده؟ لا يمكن أن أقدم ما يطلبه الجمهور. نعم. يعني ما عندها خاصية اللي هو الجمهور عاوز كذا على قولة المصريين. لا اكو منهجية. يعني خلينا نقول فكرة المخرج، أم خلينا نقول ما يريده؟ لا المخرج هو، شوف، المخرج عنده تجارب. يعني قد يكون تجربة عنده في مسرح شكسبير، قد يكون عنده في برناتشو، في أبسن، في نعم. أو أعمال تأليف محلي. يعني الجمهور خاصة المسرح الجاد دائما لا يفكر بما يريده الجمهور، ولكن يفكر بما سوف يقدمه إلى هذا الجمهور. نعم. يعني الجمهور، يعني الفكرة، يعني العفو مثل ما قلنا علاقة الجمهور وعلاقة المخرج. نعم. أنت قاعدة شوفوا أي جمهور عندما يأتي إلى مسرحية يعني من عنوانها وإخراج من وتمثيل من، نعم، فراح مسبقا هو عنده أكو إعدادات مشتغل عليها، إنه أنا جاي مثلا إلى مسرحية إلى مثلا إلى سامي عبد الحميد الله يرحمه، أو إلى صلاح القصب. أنا عندي بجديات لهذا المخرج كلها حافظها، عدة تجارب شايفة لهذا المخرج. أجي ماذا سوف يقدم هذا المخرج؟ مو المخرج إنه أنا أفكر إنه جمهوري اللي راح يجي أقدم له حتى لا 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 لا, لا. نعم. هذا ينطبق على المسرح التجاري، على المسرح الجماهيري. يقول لك الجمهور في هذا الوقت يريد فرفشه، يريد ضحك، يريد كذا، تعال انت يا مؤلف اكتب لي هذا ناص هذا كذا. نعم. لا، اما في المسرح الجاد الجمهور هو الذي ياتي الى هذا المخرج لكي يتعرف ماذا يريد هذا المخرج يقدمه. نعم. برايك هل خلينا نقول نجح المسرح العراقي في علاقته بالجمهور ام فشل؟ لا، لحد الان علاقته بالجمهور ناجحه كمسرح. نعم. لا يعني حتى يعني لا نظلم الجمهور. نعم. ابدا ابدا. يعني على سبيل المثال قبل ايام قدموا مجموعه من طلاب اللغات، قدموا مسرح شكسبير باللغه الانجليزيه. باللغه الانجليزيه. حلو. وهم طلاب يعني مختصاص تمثيل وكذا، هم يعني طلاب لغه، طلاب اللغه الانجليزيه.
فكتبوا نص شكسبيري او عدوا نص شكسبيري واجوا قدموه بشكل لطيف بشكل جميل، تفاعل الجمهور معه، صار استقبال لهذا العمل، غصت القاعه بالجمهور وغصت القاعه بكثره التصفيق لهؤلاء الشباب اللي قدموا هذا العمل. أستاذ منير، كيف اليوم نعيد الجمهور إلى المسرح ثانية؟ إعادة الجمهور طبعا صعبة جدا، والجمهور موجود لكنه يجب أن تكون هناك ثقة متبادلة ما بين المشتغلين في المسرح والجمهور. الجمهور المسرح الجاد موجود، أنا أقول لك إياها، جمهور مسرح النخبة موجود، لكنه أنا يعني أتكلم عن العائلة العراقية، هنالك فجوة بالفعل. كبيرة صارت نعم. بين حضور العائلة العراقية إلى المسارح العراقية، هذه يراد لها في التخطيط وبرمجة وشغل، يراد لها شغل، ويعني شغل وإضافة إلى أنه يدخل الإعلام، يعني مسألة الإعلام يجب أن يكون الرافد الأساسي لهذا التخطيط الجديد في إعادة حضور العائلة العراقية للمسرح العراقي. نعم، احنا دائما يعني أكيد هي العوائل العراقية تفتقد المسارح، يعني مرات اني يعني افوت على المسرح اقول هاي كانت تعرض تلك المسرحيه في هذا المسرح، لكن خلينا نقول صعوبه الدخول الى المسرح لاسباب كثيره. صعوبه لانه قلت لك الفجوه يعني حصلت من نهايه التسعينات، لانه وصل الى مرحله الابتذال في المسرح الشعبي، ليس ذاك المسرح الشعبي اللي كنا نحضره في ايام الثمانينات وما شاكل ذلك. نعم. هل تهدف في عروضك إلى صدمة المتلقي أم المحاورة؟ لا، الصدمة. الجمهور يعني العمل إذا لم تكن فيه صدمة ودهشة لا يمكن أنه تسحبين الجمهور إلى منطقة العمل. نعم. الصدمة هي الصدمة في المفاجأة، الصدمة في الاشتغال الجديد، الصدمة في المشاكسة. هذه الصدمة هي اللي تقدرين تأسسين عليها مشروعك المسرحي مع المتفرج. نعم. النصيحة اللي دائما حضرتك أنت تقدمها لطلبة المسرح خلينا نقول والمخرجين الشباب طامحين لترك بصمة في هذا الفن. طبعا هو أول شيء يعني القراءة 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 القراءة، حضور الأعمال. تأكد على القراءة؟ بالقراءة. نعم. هي القراءة السلاح الكبير يعني. إضافة إلى ذلك الحضور المستمر لكل عمل مسرحي، حتى لو كان في المحافظات احنا كنا نسويها. نعم. يعني اكو عمل كربلاء نركب الكربلاء نشوف المسرحية ونجي ويرجع، يعني ما مطلوب منك، لكنه هذه تربينا عليها. نعم. بهالشكل هذا. البحث عن ما هو جديد، الاختلاط. نعم. مع الأساتذة، الترفع عن النرجسية. يعني احنا كنا من نجي للمسرح، اول ما نجي للمسرح اذا جينا بالاكاديميه او بالمعهد او بمراكز الشباب، اول ما نجي للمسرح يعطونا مكناسه. نعم. كنس المسرح، هاي بالبدايه كنس المسرح. نعم. روح سوي شاي والله. هذا يتالف ويا كل الظروف. اوقف هنا واكتب ملاحظات اوكي كذا. فسالت احد الاساتذه قلت لي قال دكتور بدري حسون فريد الله يرحمه، قال حتى نقتل هاي النرجسيه اللي عندك من هسه، حتى لا يصير عندك نرجسية الأنا. نعم. نقتلها في مهدها. حلو. على الشباب أنه يستفادون من هاي الملاحظات. نعم. أستاذ منير، كيف تكون قراءتك للكتب؟ والله يعني بديت يعني قراءة بشكل كبير يعني. نعم. أقرأ يعني حتى وأنا آكل أقرأ، بالسيارة أقرأ، في الحديقة أقرأ. نعم. يعني في ما يعني كنا نقرأ في كل الأوقات. نعم. نقرأ في اليوم كتابين 3 4 يعني قضينا يعني اليوم مالتنا إذا قارين اليوم كتاب واحد لا اكو خلل صار عندنا، يعني اكو مشكلة صارت عندنا، لازم كتاب كتابين ونقعد نتحاور. نعم. نتحاور. آخر الأعمال اللي حضرتك أنت قدمتها؟ آخر الأعمال هو الآن مسرحية هاملت في المدينة. نعم. اللي عرضت في منتدى المسرح، الآن عدنا صياغتها من جديد من بطولة الفنان النجم طه المشهداني وإخراج الدكتور عبد الرضا جاسم. نعم. وموسيقى حسين زنقنة والسينوغرافيا. نعم. للسيد البيات الكبير.
ومن إنتاج نقابة الفنانين وإشراف الدكتور جبار جودي. نعم. نحب اليوم نسمع من حضرتك كلمة توجهها لكل من يشاهد الكاتب والمخرج منير راضي من قناة العراقية السريانية. طبعا في البدء يعني شكرا لهذا اللقاء، انه هذا اللقاء راح يؤرخ ويوثق. هذا اللقاء نفس الى المستقبل، يعني ان بقيت الحياه. طبعا شكرا لكل من يعني كل من شاهد هذه الحلقه، ويعني اطلب براءة الذمه، خاف انا اخطأت، خاف كذا يعني. نعم. ما ذكرت اصدقاء، يعني اكو اشخاص يعني خلينا نقول زعلانين عليك؟ لا الحمد لله، او ماخذين عن خاطرهم عنك؟ يعني ما ازعل احد. ما ازعل احد. ما ازعل. نعم. ف يعني نادرا ما يعني نادرا وما ازعل. ما حد زعلان عليك؟ يعني. بالحق من خلال اعمالك، من خلال الاعمال بالحق نعم. لا. نعم. ماكو. بعضهم في الباطل زعلوا علي. زين. ما هو برستيج الكاتب والمخرج منير راضي؟ طبعا برستيج هي كلمه فرنسيه، يعني السمعه كذا، المكانه. يعني منير راضي عادي جدا كأي شخص عادي في حياته اليوميه، في حياتي اليوميه، في بيتي، في اصدقائي، في نعم. اي مكان. لا اميل الى هذه المسميات والفوقيات ابدا. ما زلت نفس البرستيج؟ نفس البرستيج من 78 واحد هاي اللحظه. نعم. احنا اليوم استمتعنا بهاي الحلقه وياك، ونشكر وجودك في برنامج برستيج، ونتمنى لك يا رب ان شاء الله الى التألق. الله يسلمك، وشكرا جزيلا لقناه السريانيه والشباب الحلوين دول، يعني ما شاء الله عليهم. شكرا لك. شكرا لك. مشاهدينا الكرام، شكرا للمتابعه، تقبلوا كل التحيات.